پڑھیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. یہاں سے پڑھیے. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية. یہاں سے پڑھیے. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. یہاں سے پڑھیے. الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. یہاں سے پڑھیے. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت آگے. وإلى السماء كيف رفعت. یہ پڑھیے. والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. اللہ مزید فزید یا رب العالمین.